يا ديال الاخوان وصلنا بحالنا من هنا ندخلوا المغارة ان شاء الله، ولكن ضروري سنعمل واحد الدورة شرفيه على هذا ال rond-point باش تشوفوا كيفاش عامله الدنيا هنايا. ايوا هذه هي الدنيا الاخوان، دوره شرفيه على ال rond-point. ودابا نمشيو ندخلوا. هذه هي الدخلة المغارة دايرة كما كتشوفوا. جينا بحالنا من هاد الجهة وندخلوا بحالنا هنا. عاود هذه هي الدخلة الاخوان المغارة كما كتشوفوا معنا. صراحة الدنيا واعرة هنايا، عاود اطلالة هايلة هنايا، هايلة اطلالة واعرة اللهم بارك. اذا هذه هي المغارة الاخوان كما كتشوفوا. دابا حنايا في المغارة، هذه هي المغارة من داخل. الدنيا واعرة اللهم بارك، الدنيا حايله. هادشي هادي هي اطلالة، البحر هايج اليوم تبارك الله، بحر خاوي وهايج عاد كيعمر دابا. وهذه هي الدخلة د المغارة، هي هذه. من هنا كنعاودو ندخلو المغارة. لا اللي بغى يشري شي تويشيه شي تذكار كيتباعو هنايا. الحمام موجود هنايا تبارك الله كما كتشوفوا. وهذه هي الدخلة د المغارة الاخوان، هذه هي الدخلة د المغارة، هي هذه. كاين جوج دخلات، كاين وحده هي هذيك وحده فين واقف هاد خانه اللي خرج منها هذا. كاين جوج وبجوج بيهم رجعوا بالفلوس دابا، داخله بالفلوس. وهذه هي اشقر. وهنايا تحت كاين الدخلة د المغارة اللي كطلع على بحار، كاينه في هاد الجهة هذه هنايا تحت. كما كتشوفوا ديك الجبل راه هو من تما هودنا، ما عرفتش واش كتبان لكم واحد الطوموبيله هواده تما ولا لا، واحد الشارع من تما هودنا. ودابا وصلنا من هنا ان شاء الله. دابا غنمشيو بحالنا هيدا ان شاء الله جهة الجبيله. دابا اليوم الحد الدنيا كتكون عامرة تبارك الله هنايا. شني دابا باقي الصباح باقا ما عمرتش وصافي. وبالنسبة للناس اللي خارج طنجه وبغا يجيو للمغاره كتمشي غير ايبيريا، كاين تما التواكسيه وكاين الترامبيه اللي كتجي لنا هنا، كاينه في كاستيه واقيلا الا ما خافتش نكذب، واقيلا كاينه في كاستيه الترامبيه اللي كتجيب لنا هنا. وبالنسبة للتاكسي، التاكسي كاين في ايبيريا 100%. كتمشي لايبيريا كتسمعهم كيعيطوا مغارة مغارة، كتركب وكتجي بحالك لنا هنا. وكاين حتى في الزياتن، حتى في الزياتن اللي كيعرف منطقة الزياتن اللي جات قريبا لاسواق السلام وبوخال، تما عاود كاين التاكسيات عاود كيجيبوا لنا هنا عاود مغارة عاود. بالنسبة لبنادم براني اللي بغى يجي لنا هنا، الناس طنجه كنظن عارفين هاد المعلومة. وهادشي اللي كاين الاخوان. كما كتشوفوا الاخوان دخلنا المغارة وخرجنا بحالنا دابا. غنشبروا ان شاء الله على جبيله متراكز، تما نرجعوا بحالنا ان شاء الله.